الجميع يتابع الأحداث التي حدثت في فلسطين مؤخرا، والأحداث نفسها قاعدة تتكرر من 75 سنة حتى يومنا هذا. صراع وجودي كبير بين العرب واليهود حول من له الحق في الأرض، وكانت هناك حروب ومعاهدات سلام وأكثر لإنهاء هذا الصراع، ولكن دون جدوى، وحتى يومنا هذا لا يزال مستمرا وموجودا. ما هي القصة الحقيقية لفلسطين من البداية؟ وكيف تم احتلالها؟ هل حقا الفلسطينيون باعوا أراضيهم لإسرائيل أو مجرد كذب؟ سنتحدث عن كل هذه التفاصيل في فيديو اليوم، وستكون هذه من أهم الحلقات التي سأقوم بعملها على القناة. أعزائي المشاهدين، أتمنى أن يتم نشر هذا الفيديو على نطاق واسع، وسوف يتم ترجمته إلى أكثر من 4 لغات إن شاء الله، حتى ينتشر ويفهم الناس ما تحكيه قصة القضية الفلسطينية منذ أن بدأت حتى يومنا هذا. حسنا، أولا وقبل كل شيء، قبل أن نبدأ الفيديو دعنا نعود بالزمن قليلا ونتعرف كيف احتل الصهاينة فلسطين من البداية. سنعود إلى تاريخ 1873 قبل 150 سنة من الآن. كانت فلسطين في ذلك الوقت جزءا من الدولة العثمانية، وعدد سكان فلسطين في ذلك الوقت ما يقارب 300 ألف نسمة، 90% منهم عرب مسلمين و4% يهود، وكانوا 4% اليهود عايشين كجزء من المجتمع الفلسطيني. عددهم كان ما يقارب 10,000 نسمة. البعض منكم قد يتساءل من أين أتوا 7 مليون يهودي لفلسطين؟ سوف أشرح لك صديقي المشاهد من أين أتوا. أغلب يهود العالم، الجزء الأكبر والأعظم منهم، كانوا موجودين في أوروبا، وتحديدا في شرق أوروبا مثل روسيا وبولندا وأوكرانيا وألمانيا وإسبانيا وإنجلترا وهذه الدول. لكن اليهود الموجودين في أوروبا وشرق أوروبا كانوا دائما يدمرون أي بلد يدخلونه. على سبيل المثال، في روسيا اغتالوا القيصر الروسي ألكسندر الثاني، وثبت عليهم أنهم اغتالوا القيصر، وأي بلد يدخلونه يعم فيه الخراب. بسبب هذا الشيء أصبح اليهود مضطهدين في أوروبا. لم يكن الاضطهاد هو على سبيل المثال أنهم سجنوهم أو عذبوهم أو طردوهم، لا، لأنهم كانوا ينفذون كل الطرق معهم. أعني لقد عملوا معهم بكل الطرق ولم يهدأوا، وفي كل مرة يزيد خرابها أكثر فأكثر، واصبحوا يتسببوا بجرائم كبيرة ومشاكل دولية كبيرة. وهنا بدات الدول تكرههم، ففي وقتها الروس عملوا خطة تطهير موسكو من اليهود، لأنهم عارفينهم أنه باي مكان يوصلوه يعم فيه الفساد. فلما صارت دول شرق أوروبا تطرد اليهود، أتى عضو كبير في البرلمان البريطاني، وهذا العضو اسمه لورنس أوليفان. وهذا لورنس كان متضامن ومتعاطف مع اليهود، وكان شايف بوجهة نظره أن اليهود لازم يكون لهم دولة خاصة فيهم، وتلك الدولة الخاصة فيهم لازم تكون بعيدة عن أوروبا عشان يبعدوا عن مشاكلهم وما يجيهم أي ضرر منهم، ومنها التستر على المجازر والمذابح التي تعرض لها اليهود. وبالفعل بدأت أفكاره تنتشر بين الناس شيئا فشيئا، والظاهر أنه نشر كتابا اسمه أرقيل عاد، وهو الكتاب الذي اقترح إنشاء أول مستوطنة يهودية شرق نهر الأرد. وتقع هذه المنطقة بين نهر اليرموك ونهر الزرقاء ونهر الأردن. وفي الواقع استقر عدد قليل من اليهود شرق نهر الأردن، وأقاموا مستوطنتين، الأولى في منطقة جورش والمعروفة بمستوطنة رحيل، والثانية في منطقة السلط والمعروفة باسم كفر هدى. ومكثوا في الأردن مدة طويلة قرابة 4 سنوات، يزرعون دائما في الصباح ويحمون في الليل خوفا من التعرض للهجوم. لكن بعد 4 سنوات من العيش في مستعمراتهم وفيها بدأوا يفعلون أشياء غريبة. بقي اليهود في مستعمراتهم فقط لفترات طويلة بلغت حوالي 4 سنوات. ما أهمية الجبهة الأردنية؟ هناك يهود لديهم تاريخ ورائهم،
والأشخاص الذين يقفون وراءهم لديهم نوايا سيئة، لأنهم كانوا يعرفون أن هؤلاء المستوطنين لديهم المال، وكانوا على استعداد لشراء الأراضي والتوسع. وعلى الفور قرر زعماء قبيلة الأردن اتخاذ الإجراءات اللازمة حالة الطوارئ في بلدة ساقب. خلال هذا الاجتماع أرادوا معرفة ما يجب فعله حيال ذلك، وعلى الفور تم الإجماع على طردهم من هذه المناطق. وبالفعل هنا قامت ثورة ساكب، وهاجمت القبائل الأردنية هذه المستعمرات، طردوهم من البلاد وأحرقوا مستعمرتين. خلال هذه الفترة كان الأردن لا يزال تحت الحكم الاستعماري العثماني، وفور طردهم أرسلوا التماسا أو رسالة إلى الدولة العثمانية، وطلبوا منهم وقف الهجرة اليهودية لأنهم يمتلكون أرضا شرق نهر الأردن. وفي الواقع استجابت الدولة العثمانية لذلك، ولكن للأسف تحول انتباههم على الفور من شرق نهر الأردن إلى غرب نهر الأردن، وخاصة بالنسبة لفلسطين مناطق صفد وعكا والناصرة. وعندما جاء اليهود لأول مرة إلى هذا البلد كانوا يخططون بالفعل للاستقرار. قرروا على الفور شراء قطعتين أو 200 قطعة أرض. طيب يا عبد الباقي، من أين يريدون شراءها؟ لقد أرادوا شراءه من الدولة العثمانية، لأن الأردن وفلسطين كانا تحت الحكم الاستعماري العثماني. لكن هذه المحاولة باءت بالفشل تماما، لأن الدولة العثمانية رفضت أن تبيعهم هذه الأراضي، وقالت لهم حرفيا: هذه الأراضي إنها ليست ممتلكاتنا، هذه أراضي مقدسة تخص جميع المسلمين، لن تتمكن من شرائها ولن نتمكن من بيعها لك. كما فشلوا في محاولاتهم للاستقرار شرق نهر الأردن. أصبح كاتبا وصحفيا يهوديا في الغرب. هذا الكاتب من النمسا اسمه إدوارد هيرزن، وبدأ هذا الكاتب يقول إنه كان سهلا، لكن كان عليه أن يوقف اضطهاد اليهود في جميع أنحاء العالم، ويجب أن يكون لليهود دولتهم وكيانهم، يجب أن يكون هذا الكيان مستقلا وذو سمعة طيبة في جميع أنحاء العالم. كان ينشر هذه الأفكار حرفيا في ذلك الوقت. بدأ في النشر والقول إنه كان من الخطأ أن يفصل اليهود أنفسهم ويتفرقوا، ويجب على يهود أوروبا والشرق الأوسط أن تتحد. وكان هذا المؤتمر الصهيوني الأول. وفي 29 أغسطس عام 1897 انعقد المؤتمر الصهيوني الأول. يجمع هذا المؤتمر معظم القادة والشخصيات الرئيسية من اليهود، والذي ومن بينهم عائلة روتشيلد المعروفة بأنها أغنى عائلة في العالم، وتمتلك البنك المركزي العالمي بأكمله، وهذا يفسر سبب الدعم لإسرائيل. المهم هو أن مؤتمرا جمع كل هؤلاء الأثرياء، وبدأوا يقولون إنهم يريدون تمويل مشروع لبناء وطن للشعب اليهودي، وهذا البلد لا يعرفون أين هو، إما فلسطين أو الأرجنتين أو أوغندا، ولكن الخيار وقع على فلسطين، لأنهم في دينهم يعتبرون هذه الأرض التي يهتدون إليها. وفي الواقع نجح هيرتز في الترويج لفكرته القائلة بأنه سيقيم دولة في فلسطين. وحالما قبلوا الفكرة جمعوا أموالهم وعادوا إلى فلسطين. ذهبوا إلى الدولة العثمانية لشراء أرض في فلسطين، وأعطوا الدولة العثمانية 20 مليون جنيه استرليني لشراء أرض في فلسطين للعيش عليها. لكن الصدمة بالنسبة لهم كما قلت لك هي أن الدولة العثمانية رفضت بيعهم الأراضي، لأنها أخبرتهم أن هذه الأرض ملك لجميع المسلمين لا خاصة بنا. فقال اليهود: نعلم أنه لا يوجد وطن نشتريه بالمال. واتت الضربة القوية تضرب العالم بأسره. الحرب العالمية الأولى التي احتلت فيها جميع دول العالم، وشاركت الإمبراطورية العثمانية رغم أنها متعبة وبدون القدرة المالية على المشاركة، أعني أنها كانت في حالة ضعيفة. هذا الجزء الأول من القصة. إذا تريدوا باقي القصة اكتبوا في التعليقات، لأنني أخشى أن أتعب ويذهب تعبي هباء ولا تعجبكم.